السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aujourd'hui, Inch'Allah, بيكون مع leçon 1 parler du Clément في l'unité 2 le club des photographes. طبعا تعرفنا على الوحدة الثانية le club des photographes وشوفنا الأوفرتير بتاعتنا وصفحة المقدمة تعرفنا فيها على الشخصية الجديدة وقدم نفسه وعملنا relation entre le droit photo et le titre de cette unité. Aujourd'hui إن شاء الله بنتكلم مع حضراتكم في leçon 1 في parler du Clément et des saisons وبنقول اللي احنا الله خلال الشرح les éléments de la nature وهي عناصر الطبيعة، وعند العنصر الثاني parler de temps الحديث عن الطقس والمناخ. أما العنصر الثالث وهو les 4 saisons الأربع فصول interrogation وهو أسلوب الاستفهام. Alors والعنصر الخامس والأخير parler de des activités إن احنا ازاي نتحدث عن الأنشطة بتاعتنا. D'accord. Maintenant avec le premier élément وهو les éléments de la nature عناصر الطبيعة. وحبيت أن أنا أعرض مع حضراتكم بعض العناصر في la nature وهي الطبيعة comme le ciel, la mer, la montagne, la campagne, la plage, les lacs, les rivières, la forêt, les volcans, l'herbe, les arbres, les fleurs et les feuilles, les oiseaux. D'accord. Maintenant, c'est avec la première question. السؤال اللي قدام حضراتكم بيقول لي فيها quel élément de la nature tu aimes, quel élément tu n'aimes pas. Explique Tigue à ton camarade. وحضرتك طبعا بتوضح أو بتشرح ذوقك أو أذواقك إلى أحد الأصدقاء أو رفيق لك. طبعا بالعناصر اللي موجودة قدام حضراتكم فينا اللي بنحبها فينا اللي مش بنحبها. لو حبينا نعبر مثلا عن الإليمون اللي احنا بنحبها واللي احنا مش بنحبها، ولكن هذا بدوني son avis أو donner ton avis بإعطاء آرائكم أو خارج مننا، يعني أنا بحب إيه ومش بحب إيه. فعلى سبيل المثال أنا لو قلت moi j'aime la mer c'est bleu et je veux nager. Je n'aime pas la campagne il y a des insectes. فأنا عبرت عن اللي أنا بحبه واللي أنا مش بحبه، وأيضا وضحت ليه أنا بحبه. فقلت إن أنا بحب البحر سي بلو بيكون باللون الأزرق et je peux nager وكمان أقدر أو أستطيع أن أنا أعوم أو أسبح فيه، ولكن أنا مش بحب الكامباني وهو الريف il y a des insectes. حضراتكم ممكن تصنعوا جمل من هذا المنطلق بين أحب ولا أحب من تلك العناصر. Alors maintenant c'est quelle est ta passion. لو سألنا حضراتكم quelle est ta passion كلنا عارفين passion طبعا اللي هو الهواية بتاعتي أو أعمل إيه في وقت الفراغ. ففينا اللي احنا بنقول ما passion c'est photographier la nature. اللي أنا هوايتي بتكون التصوير الفوتوغرافي للطبيعة. وممكن أجاوب بشكل آخر وهي photographier la nature c'est ma passion. وممكن نغير طبعا الباسيون كل واحد على حسب الباسيون بتاعته. ودلوقتي بنتكلم على 4 saisons de l'année وهي 4 فصول العام. طبعا كلنا عارفين ان السنة بتاعتنا بيكون فيها 4 فصول وهو الربيع الصيف الخريف الشتاء، ولكن مهم جدا ان احنا نبقى عارفين بيبدأ امتى وبينتهي امتى كل فصل من تلك الفصول الأربعة. عندي أول فصل عندي le printemps. Le printemps, qu'est-ce que ça veut dire le printemps؟ وهو فصل الربيع. commence le 21 mars et finit le 21 juin. يعني لو بصينا هنلاقيه بالضبط بيقعد معانا 3 شهور. أما فصل الصيف l'été فهو commence le 22 juin et finit le 22 septembre.
وفصل الخريف l'été commence le 23 septembre et finit le 21 décembre. والفصل l'hiver وهو كان الشتاء وهو commence le 22 décembre et finit le 20 mars. Si كانوا les 4 saisons de l'année, le printemps, l'été, l'automne et l'hiver. Bon, alors لو سألنا السؤال وقلنا nous sommes en quelle saison في أي فصل احنا بنكون، ممكن احنا نعمل السؤال بشكل تاني زي ما حضراتكم شايفين وهو en quelle saison sommes-nous. ممكن نسأل nous sommes en quelle saison أو en quelle saison sommes-nous. متاح لنا أحط كلمة الاستفهام في نهاية السؤال أو اللي أنا أبدأ بها العبارة. ففينا اللي احنا بنرد على السؤال nous sommes وبنذكر الفصل اللي احنا فيه. ولكن معلومة لازم نكون واخدين بالنا منها، ان انا لو حبيت ان انا استخدم فصل من فصول العام في قلب الجملة فلازم نراعي ان هناك معلومة لازم تكون في الذهن، ان فصول السنة تسبق بحرف الجر on فهو ثابت، الا فصل الربيع فيسبق بحرف الجر او. يبقى انا عندي 3 فصول تسبق بالأون وفصل الربيع فقط يسبق بحرف الجر او. Nous sommes en été, en hiver, en automne ou printemps. En été, en hiver, en automne ou printemps. D'accord. l'été زي ما احنا شفنا كده معايا شهرين جوييه واوت، وهي في شهور الاجازه بتاعتنا شهر 7 شهر 8 وهو في عز الصيف. عندي الإيفار بتاعي وهو في جانفيي فيفريي، وده مهم جدا ان انا ابقى عارف ان الشهور بتاعت الفصل بتاعي. داكوغ. maintenant لو انا قلت quelle saison préfères-tu او quelle est ta saison préférée، اي فصل انت بتفضله. والسؤال طبعا زي ما حضراتكم شايفين ممكن يكون quelle saison préfères-tu او quelle est ta saison préférée. عارفين ان كلمة الاستفهام كيل تتبع باسم أو تتبع بverbe être comme le quelle saison préfères-tu أو quelle est ta saison préférée. فكانت الإجابة طبعا ممكن أقول je préfère l'hiver، ma saison préférée l'hiver. سواء قلت je préfère l'hiver فهي جملة صحيحة، أو لنا أبدأ بما saison préférée l'hiver comme de les deux c'est correct. D'accord. Maintenant c'est لو سألنا حضراتكم وقلنا le 28 ديسمبر بيديني فصل ايه، فكان طبعا في فصل الإيفار. طب لو قلنا le 27 افريل يا ترى ده هيكون فصل ايه؟ احنا عرفنا ان السنة متقسمة معايا ل4 فصول والسنة كلها 12 شهر، وكل 3 شهور بيديني فصل من ال4. فيا ترى شهر افريل اللي هو شهر 4 بيعطيني فصل. فعلا الكلام مظبوط وهو لو برينتون فصل الربيع. أما في 8 جويي 8/7 فهو كان فصل ليتي صحيحة. أما 9 سبتمبر وسبتمبر اللي هو شهر 9 فكان ليتي. سي تري بيان، سي بينتهي معايا طبعا الصيف في 21 سبتمبر. أما 15 جانفيي وهو 15 يناير بيدينا فصل ليفير وهو فصل الشتاء. لو 25 أكتوبر 25 أكتوبر 25/10 بيعطينا فصل لوطون الخريف. داكوغ. ده كان بوتيت اكزرسيس بنقول أهمية التاريخ أو الشهور وعلاقتها بفصول السنة. Alors maintenant لو قلنا علاقة الألوان بفصول السنة الأربعة، وضحنا في الصورة قدام حضراتكم les couleurs et les saisons. طبعا عندي الشهور بتاعتنا وعندي الفصل بتاعنا واللون المتعلق بالفصل. طبعا هنا سي أفريل وماي وجوان سي فصل برينتون باللون الفيغ. أما جويي وأوت وسبتمبر فهو فصل إيتي وكان باللون جون. أما في أكتوبر نوفمبر ديسمبر بيديني أوتون وهو فصل الخريف وباللون أو الكلور بتاعي بيكون الأورانج. أما الإيفار فكان جانفيي فيفريي مارس وكان إيفار باللون بلو الأزرق.
دكار. ودي كانت علاقة الألوان. بشكل ثاني لو حابين نعرضها بنقول إن الأورانج والجون سي لي زاربر اون اوتون. عملنا جملة بالأورانج والجون وعلاقتهم بفصول السنة، وقلنا طبعا ده بيكون سي لي زاربر اون اوتون، وبنقول إن الأربر طبعا بمعنى الأشجار وهي مذكرة. أما اللون بلون الأبيض سي لا نيج اون ايفير، وهو لون النيج اون ايفير، الثلج في الشتاء. أما لو غري وهو اللون الرمادي سي لو سيال اون ايفير، وهو لون السماء في فصل الشتاء. ما زلنا في الألوان. لو بلون سي لي زاربر او برينتون، اللي هو اللون الأخضر معذرة، لو فير مش لو بلون. أما الفيولي سي لو فلور او برينتون، والروج سي لو سوليل اون ايتي لو سوار. الروج سي لو سوليل الشمس طبعا اون ايتي لو سوار، بالمساء بيكون شكلها باللون الأحمر. أما البلو سي لو سيال اون ايتي، سي لو سيال اون ايتي طبعا السماء بتكون صافية فبتتميز أو بتتميز باللون الأزرق. دكر. وبرينتون بشكل تاني طبعا بنقول إن فصل الربيع les arbres et la forêt sont verts. إن الأشجار والغابة sont verts بتكون باللون الأخضر. Le ciel est bleu والسماء تكون زرقاء، هذا في فصل الربيع والحديث عن فصول السنة. En été, le ciel est bleu, le soleil est orange. في الصيف طبعا السيال بتكون زرقاء والسولي بتكون باللون الأورانج. Maintenant, en automne, les feuilles des arbres وهي أوراق الأشجار sont orange بتكون باللون البرتقالي. أما en hiver, il neige et blanche, le ciel est gris. في الشتاء طبعا بتكون الثلج بيكون باللون الأبيض والسيال بتكون رمادية الشتاء. Alors maintenant في النقطة المهمة جدا اللي بيتناولها leçon 1 في الوحدة الثانية وهي بارلي دو طون كيل في. حقيقة دي أهم نقطة عندي بالوحدة كلها وهو الحديث عن الطقس، بارلي دو طون كيل في. ولكن هنسأل سؤال لنفسنا، هي علاقة فيرب فير إيه بالطقس والمناخ؟ حقيقة لما بنيجي نتكلم عن الطقس والمناخ فعندي عدة طرق ومنها استخدام فيرب فير. ولكن بداية بنسأل السؤال كيل طون فيتيل، أو كيل طون إس كيل في، أو إل في كيل طون. الثلاث أسئلة بمعنى واحد ومضمونهم هو حالة الطقس أو حالة الجو. وهنا بنقول إن فيرب فير باستخدامه أو بتصريفه مع الضمير إل ويتبع بصفة تدل على الطقس والمناخ زي ما حضراتكم شايفين على الإكران، فهذا يعني حالة الطقس وحالة الجو، وهو أحد استخدامات فعل فير. على سبيل المثال لما بنقول il fait beau حالة الطقس جميل، il fait mauvais حالة الطقس سيء، il fait froid حالة الطقس باردة أو الطقس بيكون بارد، والشو هو العكس منها. الثانية وهي إن احنا بنستخدم verb être بتصريف est ولكن مع كلمة لو طون، وهنا بتيجي أسئلة كتير جدا. اللي أنا بستخدم verb faire avec le pronom il، لكن verb être بنستخدمه مع le mot tombe مع كلمة tombe. وأيضا هو الآخر بيتبع بصفة تدل على الطقس والمناخ، ادتني نفس المعنى وإن اختلف الفيرب. إذا استخدمت verb faire متبوع بصفة وكمان verb être متبوع بصفة، ولكن الفرق بين faire و être إن être لازم نستخدم كلمة الطقس وهي le temps et. أما بالطريقة الثالثة فكان لو سيال السماء تكون، وبرضه هنستخدم فيها فيرب إتر والتعبيرات اللي بتكون مع السماء على سبيل المثال كلير وهي صافية، كوفير ملبدة بالغيوم، بلو زرقاء وهي ترمز أيضا لفصل من فصول العام وهو الصيف، جري رمادية الشكل، أو بلون دو نياج وهي مملوءة بالسحب. الطريقة اللي بعد كده الطريقة الأخيرة وهي كانت استخدام لفعلي لوفوار ونيجي، وهي أفعال غير شخصية لا تصرف إلا مع الضمير إل فقط، فكنا بنشوفها إل بلو يعني الدنيا تمطر أو السماء تمطر، وإل نيج هي تمطر ثلجا. وهذه الأفعال لا تصرف إلا مع الخاصة ولا تصرف مع أي فاعل آخر،
لذلك بنسميها أفعال غير شخصية.